السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بكل تمام وصحة جيدة. اتمنى دعمكم للقناة وتفعيل الجرس. فاجأت بنتي بشوية اغراض حتى افرحها فيهم، ويلا معانا نشوف الفيديو. هيك اول اشي معنا رح نفتحها ويلا نشوف. هاي هيك معنا النضارة مع توكا مع بوكلة. سنسال وحلاق، كسوار، خراز. وهي كمان توكا ونضارة لون ازرق بوردي. وهي معنا حلوق، حلقان، حلقان اطفال بشكل الوان واشكال. هاي بوكلة بلون الاخضر الفاتح، اللون الازرق، ازرق سماوي. شعر، شبرات شعر، 3 احجام وثلاث الوان. ربط، ربط شعر، ربط شعر لون ابيض، شبرة لون ابيض. ربط هيك، ربط شعر. نضارة، نضارة. توكا، توك. ربيل للشتاء. هيك خلصنا الفيديو. أتمنى دعمكم إلنا وتفعيل الجرس والاشتراك في القناة.